السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا هنايا خياطة couvre-matelas تاع une place. شريت القماش 2 متر 50، 2.5 متر. هنا تنيته غادي منا حتى لهنا متر 43. هذه هي la lisière تاع القماش، هذه la lisière تاع القماش اللي دارت على الطول تاعه نيشان، وغادي نقصص منها لهاك. هذه غادي نقصص منها. هو هنا بعد ما قصصته عندي هنايا خرجت لي متر 43، والعرض تاع القماش تاع الكتان تاع الدراوات هو 2 متر و40. انا غادي نستعمل العرض ونرده الطول، والطول يولي العرض. قالت لي هذه غادي نخدم منها الجهة التحتانيه ونخدم منها وسايد. المطرح راه على هذا الشكل، الطول تاعه متر 85، العرض 95، والارتفاع 20 سنتيمتر. الطريقة تاع الحساب نتاعه هاي: عندنا 20 سنتيمتر زائد 185 اللي هي طول، زائد 20 سنتيمتر، زائد 4 سنتيمتر، زائد 4 سنتيمتر، هادي تاع الخياطة، تعطينا 2 متر و33 اللي هو طول تاع القماش. طول تاع المطرح. الجهة الأخرى عندي 20 سنتيمتر زائد 95 زائد 20 زائد 4 زائد 4، هادو 8 سنتيمتر تاع حق الخياطة في الجانبين، تعطينا متر 43 اللي هو العرض. ها هي راني شرحت لكم: 20 سنتيمتر تاع الارتفاع زائد متر 85 تاع الطول زائد 20 سنتيمتر، نزيدو 4 من هاد الجهة ونزيدو 4 من هاد الجهة. والعرض عندي 4 سنتيمتر تاع حق الخياطة، 20 سنتيمتر زائد 95 زائد 20 تاع الارتفاع زائد 4 سنتيمتر، 4 سنتيمتر حتى حق الخياطة، اللي هي تعطينا 2 متر 33 ومتر 43، متر 43. هذا الطول وهذا العرض. كيفاش نحسبوه؟ كيفاش تعرفي القماش باش كيفاش تقطعي؟ متر 43، متر 43، خاطر القماش تاع الدروات فيه 2 متر و40، وانا عندي 2 متر و33. قلعت منها la lisière تاع القماش، وهنا كتان طويته على 4، راه مطوي على 4، ها هي مطوي على 4. بعد وزنت منه هنايا 2 سنتيمتر هذوك تاع اللي خليتها حق الخياطة منا ومنا، ودرت بالكوس هكذا، وزنت منا حتى لهنا 20 سنتيمتر اللي هو ارتفاع تاع المطرح. الارتفاع تاعو قلنا 20 سنتيمتر. ديري خط كيما هكذا، وعاودي ولي نديرو خط كيما هكا، غادي يخرجنا مربع. هذا المربع نقصوه، غادي نقلعوه ربعة تاع المربعات. تاعهم هنايا les chutes هادو تقدروا تخدموا بهم من بعد تاع الحاجات تاع patchwork. شوفوا في اليوتيوب كيفاش يخدموه. غادي نخيط كاع هاد القنوت الربعه، نخيطهم بهاد الشيء كيما هكذا، نخرجهم كيما هكذا. من بعد نعاودو نولي تخيطي tour. عندي القنوت الربعه غادي نخيطهم، ندير لهم les épingles هكذا ونفوت عليهم بالخياطه هكا، والخياطه تمتنيها. هذه القاعدة اللي غادي تجي من تحت، طولها منا لهنا متر 93، ومنا لهنا متر و3. هذه اللي خيطها معكم الخطرة الاولى، ها هو هنايا القنوته تاعها الربعه. هذه تجي من الفوق، هذه تجي من الفوق، وهذه تجي كقاعدة من تحت. وغادي ندير السلسلة من هاك، فوت هاك وهكذا وهاك. نعاود لكم، هذه كقاعدة، خيط هذه مع هذه مع هذه، هذه تخيط مع هذه، وندير السلسلة منا ونروح هاك مع هذا القنت مع هنا، وتحبس هنايا باش يجي ساهل المطرح باش يدخل فيها. حكموا الغلافات للزوج، القاعدة هذه لها الفوق، واللي خيطنا لها القنوته هذه هي، ندير لها هنايا كرينه زوج، نعينو الوسط تاع هذا هنايا، الوسط هذا هو العرض، خط العرض نعينو الوسط، ومن هي تاني نعينو المسافة منا ونعينو الوسط في هذه هنايا تاني نعينو الوسط، باش هذه من خيطو تجي هذه مع هذه يجو نيشان، وهنايا تجي نيشان كيما راني حاكمتها هنايا. الإبر تفوتو عليها كاع بالإبري هكذا، وتخيط تخيطو هذا منا. حتى لهنا، تعاودي تولي خيطوا هذا منا حتى لهنا، حبسوا هنا، ومنا غادي نديرو سلسلة هنايا. انا شريت السلسلة تاع الملايات، ما بغيتش نشري السلسلة تاع المتر على خاطرش ماشي حاجة شابه كاع، في ساعة تخسر. اما لا خيطوا السلسلة من هاد الجهة وخيطوا السلسلة مع هذه، هذه مع هذه بالسلسلة منا هكذا، باش كي تفتحيها تخرج كيما هكا، والمطرح يدخل هكذا، يدخل من هاد الجهة هكذا، من هذه يجي الدخل تاعها تجي سهلة. ها هو المطرح كونته هنايا، راكم تشوفوا مخيط، هذا خيط، ها هي السلسلة تتبلع منها، وتعاودي واحدة اخرى هنايا تتبلع الزوجة من هاد الجهة منا، وتجي محلولة كاع هاد الجهة منا، والمطرح يدخل هنا. هذا راني دايرتها، راني قلبتها لكم باش تشوفوا، نوضح لكم الصورة الخياطة كبيرة. ها هو مخيطتها على زوج خطرات باش تجي خياطة متينة وما يجيش فيها باش تجي نيشان. هذا هو المطرح، هذا المطرح تاع مولاته ماشي تاعي، ما قدش نوريه لكم هو انا لبستها المطرح صح. هذا هو الغلاف تاعه، الغلاف كاع تاع كامل تاع مطرح. ان شاء الله تكونوا فهمتوا وديتوا ولو فكرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم في رعاية الله وحفظه.